نادين، أنا هيفا. أنا بستغرب كيف وحدة بمكانتك هيك وبأخلاقك بتلفن للناس لتقول لهم شفت كذبة هيفا. كذبة هيفا اللي عم تحكي، هيفا اللي عم تحكي عنها، اللي هي ما بتمناها لعدو ولا لصديق، وإن شاء الله ما بتبرقي فيها يا نادين. بس أنا رح فرجيك عنها كذابة. ال documents اللي معها اليوم واللي سلمتهم لواحد من الصحفيين، لأنه أنا ما حبيت سلمهم لل MBC، لأنه طريقتهم سوقية كانت بالتعامل معنا، فلقيت إنه أي صحفي تاني ممكن يكون عنده مصداقية أكثر من. مش غريب تقولي عن الناس كذابة، لأنه الكذاب بفكر العالم كذابة مثله. Merci beaucoup. بستغرب الناس اللي بيعملوا حالهم كيف عم انتم بتشتغلوا بالاعلام وبشركه منا قليله، انه ترقوا شوي، ترقوا.